كيما درناهم شوية retard. Retard. درناهم شوية retard. اصبر خليه يزيد يطلع شوية برك. أم رؤى وعليكم السلام. المهم السلام عليكم، مرحبا بكم زبائننا الكرام متتبعينا الأفاضل أينما كنتم. كالعادة بازار الأميرات العالمية العين والمان يحييكم، مساء النور. جبنا لكم شوية جديد، سمحونا برك درنا لكم شوية retard، الله غالب كما يقول لك مشوار الطريق، سامحونا برك. اللهم امين، ربي يبارك فيك. واش يا اسامة؟ واش يا اسامة؟ ربي يقدركم، اللهم امين واياك. بارطاجونا ال live، طلعونا ال live برك، راه الحالة راه مشكشكه. صحيت النذير، صحيت. روح ادي هذيك، روح حطها لهنا، روح خلينا حبات الفراك هذو نعتوهم. طلعونا ال live برك نبداو نوريكم شوية السلعة، راه مشكشكه l'affaire، الله يبارك. رانا مع النذير راكم تشوفوا، اللهم امين. زيدوا بارطاجونا ال live برك، طلعونا ال live، بارطاجوا حبابكم جوارينكم les amis les familles، طلعوا ال live. راه مشكشكه ال rideau، الله يبارك. ال rideau الله يبارك. روح روح هدي هذيك، روح. ال rideau الله يبارك، les couleurs متوفرين، ربي يبارك. ال live هذا لازم يتبارطاجا. افتح لي هذه الحبة، خفت على هذه الحبة، افتح لي هذه الحبة في ال gris، افتح لي هذه الحبة نوريها لهم. اسامة شد معاه، شد الله يسترك، شد. ال rideau هذا الله يبارك، هاوليك rideau هذا ما شاء الله. ها او كاين فيه les couleurs تاعو. سامحني دقيقة نذير، سامحني. طلعونا الله يبارك، بارطاجونا الله يخاوتنا. هاوليك ال rideau كاين بقوة، les couleurs les motifs quantité، كاين les couleurs les motifs ال quantité. قال لك النذير كاين كلش، شحال دير له السومه؟ كاين كلش. دير له السومه، ها دير له السومه اللي تقول هذيك اللي سومته، راه والله راه دير له السومه. شوف الحاج حتى ترتاح شورك 60000 مريقله، قالها اسامة 60000. ال rideau هذا راه ب 60000 برك، ال rideau ربي يبارك. وعليكم السلام زهره الامل. ال rideau راه ب 60000 برك. طلعونا ال live، ال live والو رقدوا يا النذير على بالك. والله راه 11:20، الله غالب شحال دير مشوار الطريق كما يقولوا، سامحونا برك. ال rideau راه ب 60000، راه كاين بقوة، ها ملي كاين بلاط الله يبارك. ال rideau راه بقوة، هذا rideau 60000 برك هذا الموديل. سلام، واش باكابون؟ لاباس بخير الحمد لله. افتحنا حبه نذير، افتحنا حبه نورو لهم واش كاين جديد. حبه حبه، افتح لي هذيك حبه. كاين هذا الموديل في ال noir، Louis Vuitton فاش؟ في ال noir، في ال noir. شحال هذه نذير؟ نذير شحال كتبيع فيها؟ شحال؟ لا مازال ما شحال ديروها، انا نقول لكم شحال تلبسوها من 36 40 ياه. شحال كنت تبيع فيها هذه؟ هذه ايه بعناها ب 65، بعناها ب 60. وشحال شحال جبناها؟ 35 برك. هاي ليك Louis Vuitton ثلاث حبات ب 100، 3 ب 100، 35 3 ب 100، 36 41. فيها les couleurs، فيها les couleurs les pointures. حاج كاين عندك الله اكبر. تباعت اسامة، معليش دارك خايف ما صرا له والو. طلعونا live، بارطاجونا live برك خاوتنا، الله يفتح عليكم، ربي يبارك فيكم. شنو يقولوا؟ ما طلع عمك امرك دين. كاينه هذه البسينه كالعادة 35 3 ب 100 كالعادة. هاي ليك ها بقوة. ها ال couleur هذا الروج الله يبارك. زيدهم، زيد النادي زيد. هذه وشنو؟ هذه Louis Vuitton، ها rideau 60000. زيد ورينا هذيك. هذه وشنو؟ هذه كيما. زيد طلعونا ال live. ابتسام ربي يبارك فيك. البسينا في ال rose، هاي وين؟ 35 3 ب 100. زيد 35 3 ب 100. بارطاجونا ال live، طلعونا ال live. ورا الاخر يحيى، ورا رقد وين؟ هذه تاع رجال ايمن. هذه تاع رجال. 40 45. اللوحو هذه 40 45، الله يبارك. ها. وراه les couleurs و les motifs. شحال؟ 60,000 برك. هذه في ال orthopédique، الله يبارك، 60,000 برك. زيد ها، زيدوا طلعونا ال live، الله يفتح عليكم، ربي يبارك فيكم ان شاء الله. ام محمد رانا حاضرين، ربي يبارك فيك ان شاء الله. زيدوا طلعونا ال live برك يا l'équipe. الله ما طلع ال live كاع على بالي. البارح طلع خير، البارح طلع خير. زيد، هذا موديل جديد هذا. ايه. نادر، جبت لهم سبادري تاع 100 ولا؟ نذير، هذا شحال؟ شحال كنا نبيعو فيه؟ هذا كان يدير 90000. هذا كان ب 90000 او ب 60000 برك. واش يلبس؟ 40 45. هاي ليك 40 45، الله يبارك، ال orthopédique. زيد زيد، خليهم يهبطوا هذه يا نذير. كاينه السلعه، ربي يبارك، بقوه، ومازال كاينه، راه مش كراه، كاينه ثاني خفيف قبل داخل. هذا كل ال gris تاعها. شحال نذير؟ 60. 60 البرك. ام صابر، ها هو هايلين، ام صابر، l'affaire تاع l'affaire. ومازال كاين، مازال كاين كما يقول لك عفايس ملاح. ربي يبارك فيك. ال rideau، حل ال rideau نشوفوه. بلقيس بلقيس، ال rideau عاود يرجع برك شوية لقدام في ال live. كمل ال live ولي. تلقينا فاتحين، راه دير 60 البرك، فيه les couleurs ثانية ويجي presque شغل كاع ابيض، بصح شنو فيه التزخريف تاعو ب les couleurs. شدنا هذه، شد كابوس، شدنا هذه برك. طلعونا ال live l'équipe. هذه ال vert تاعها، الله يبارك، ال vert تاعها قوه، الله يبارك، 60,000 برك، orthopédique. سيف تاج الدين، ربي يبارك فيك ان شاء الله. الحاج عيسى، الله يبارك فيك وربي يبارك في عمرك ويطول في عمرك. كما يقول لك ابطال ولا بطلنا. ايش هذه؟ ابطال. الله يفتح عليك حاج عيسى. هذه وشنو النادي؟ هذه فتحناها، كاينه منها تاع 5 بسينه. ايه، انا من noir. بعدنا 6 في برك. شنو؟ noir متوفره. noir، ال noir تاع 35 هذيك راه متوفرة quantité 35 3 ب100. هالي spécial بركه. لا لا لا، اودي راه عندنا مشتريه، احنا على بال بالدراهم ما تبدلهمش يا اسامه. عندنا مشتريه، ربي يحفظهم، ربي يبارك فيهم، متتبعين ثاني ما شاء الله، نهار بالدراهم ما تبدلهمش. الحاج عيسى قال لكم راه غدوه كاين ال bottes، ربي يبارك فيك. تا ثاني الحاج، هذا موديل واحد اخر. شحال؟ 60,000 برك. كاين تاع 35 وكاين هادو كانوا يديروا 90 100 110، هذه راها ب 60,000 برك، ب 60,000 برك. الحاج عيسى قال لكم غدوه راه كاين bottes ان شاء الله، باذن الله راه كاين ال bottes ان شاء الله، ونزيدو نديرو لكم live. هذه حط لهم لهنا، حط اسامه. نفتحها. ام سيلين، وعليكم السلام. جنود الخفاء، ربي يفتح عليك. ام رؤى، ربي يبارك فيك ان شاء الله، ربي يبارك فيك، ربي يطول في عمرك، ربي يبارك لك في رؤى. زيد، هذا موديل، هذا موديل باهي. افتح لنا حبه، افتح لنا حبه. انا هذه شحال؟ انا شحال كنت تبيع فيها؟ شحال؟ 90000. 90000. شحال ولات؟ 60000. ثاني هذه noir تاعها، هاي لي. اسامة جبت لكم ال noir، حط هكذا اسامه. شحال؟ 60000 برك. ها فيها ال vert، فيها ال noir، فيها 40 45 ثانية تلبس l'homme. هاك ال gris، هاك ال gris. زيد زيد. سيف تاج الدين، اللهم امين، يرحم والديك، ربي يفتح عليك تيا ثاني ان شاء الله، ربي يبارك فيك. شعلنا الضوء هذا نذير، شعلنا الضوء. وشنو هذه يا نذير؟ هذه وشنو؟ هذه cadeau، هذا موديل واحد اخر. ال cadeau شحال نذير؟ هذا موديل تاع الصغار، يلبس من 30 ل 35. هذا راه يدير ب 35000، 3 ب 100، الله يبارك. زيد ارحي ارحي. زيد فيها les couleurs ثاني نذير، فيها les couleurs. ها قال لك نذير راه مازالت كاين عفايس واحدة اخرى لقدام، صبروا معنا شوية برك. راكم تشوفوا الفرق والله يبارك. صح شرجيناه النفس ما كانش، الله خير النفس ما كان. ايه هيثم يا ودي كيفاه درك الحاج واش نقولوا لك؟ ابو هيثم، ابو حذيفة، ابو ميار، ابو خديجة، ما لقينا لك شحال. هيثم خونا الصغير، رقيه، ابو رقيه. هذا الموديل شحال نذير؟ 60000 برك، يلبس حتى 45. نعاودو نذكروكم يلبس حتى 45. هيثم صح كاع راه في هيثم الحاج، ربي يبارك فيه ان شاء الله، ربي يحفظه ويجعله انسان صالح تقي عفيف ان شاء الله. هذه وشنو؟ عقبت هذه. زيدوا بارطاجونا ال live برك. مزيان ما طلعش اخويا، راهم راقدين على بالك. راهم couleur هذا، هاي ال vert هذا، vert bouteille هذا، ربي يبارك. ها 60000 برك، راه فيها les couleurs، دخلوا فيها les couleurs الله يبارك. قبل كي كانت التسعينات ما كانوش فيها les couleurs هذا، فيها ال noir وال gris. والله غير ال noir وال gris، درك كي ولات في 60 دخلوا les couleurs. عبدو عبدو حط لهم كارطون ليك الله يفتح عليك. ايه حطوا هنا برك. الروبه يا الحاج راك تشوف الحالة، ها رانا درجه درجه يا الحاج. الروبه نوروا لهم الروبه، راه كاينه روبه الله يبارك، نعتوا لهم الروبه الحاج، لازم الروبه هي الصح، الروبه هي الصح. بصراحة كاينه ثاني l'affaire هنا الحاج، شكشكه. هذه وشنو نذير؟ هذا موديل وريناه ال noir، هذا ال noir تاعو هاوليك 60000. زيد انا نلحقوا لكم للروبه، روح ابدا هبط نلحقوا لهم للروبه، نلحقوا من الروبه و training فارس شوب دي زاد الله يبارك فيك ان شاء الله، ربي يخلي ربي يبارك فيك. قال لك الرحمة، اللهم صل عليه وسلم تسليم. لما كاين زهره الامل، السمين وين؟ السمين راه هنا قدامي. لا يحيى شكون اللي قالها لك؟ الحاج عيسى السمين راه لهنا، راه لهنا السمين. الله يبارك. بصح ال live ما هناش ال live، ال live الوقت الله غالب، ما كما يقول لك تعطلنا شوي في الطريق. الله يبارك. chargé هادي ما تقدرش تجبد راه والله شارجينها قلت لك نفس المكان. هذه وشنو؟ هذه la femme، هذه هاليك موديل تاع نساء ثاني الله يبارك. شحال نذير؟ 35000 برك. ها موديل الله يبارك. واش تلبس هذه؟ 37 40. هذه تلبس من 37 ل 40 الله يبارك. 3 ب 100000. ارحي فيها les couleurs ثاني. زيد زيد حناني زيد. زيد هذيك شنو معاوده؟ فتحنا هذيك شوفوها. كاينه بليغة تاع الريش ثاني راها bon prix. هذيك خليها لهم ثاني مع الاخر. هذيك خلوها. شوف ال couleur هذا تاع نساء ثاني الله يبارك، جاي في ال bleu ما شاء الله. ها زكي هاي والله غير زكي يا الحاج، تقطع ربي والله غير زكي. عبالك كي شارجيها على بالك خي النفس ما كانش. تحياتنا لزكي الزكراوي، بازار الاميرات رقم 1 رقم 2 برج باريج، بازار ابو صهيب راس الواد، بلا ما ننساو شنو جمال الكينغ جمجم. زكي راه قلنا ما زيرتهاش بزاف. شكون؟ زكي يا ودي واش تشوف chargé. ها بدا يطلع، بدا يطلع جديد درجه درجه. راه كاينه الربع، صبروا ما تقصبوش ما تخرجوش، صبروا. الريش ثاني صبروا صبروا. هذا troisième couleur تاعها. شحال هذه نذير؟ 35. هاك عبدو خويا، هاك الله يفتح عليك، هبط هاك 35 برك. هبطهم هبطهم نذير بنا نحكوا للربع. هبط راه الربع راه l'affaire. وشنو كرتونة مقطعه؟ لحق لحق النذير، لحق لحق حنا. طلعوا ال live هو الصح، الكل في الكل. قول له جمال جمال بارطاجي، ماهوش حاضر جمال الحاج. جمال ولا ما يبارطاجيش، مش عارف ولا يبيع غالي يا الحاج. اخويا وشنو؟ يحيى روح قول كلمة الحاج، روح راه سقساني عليك والله غير سقساني عليك. قول له كش ما تقول له، دبر راسك. قال لك ربي يحفظك. هذه المفتاحه، هذا موديل واحد اخر صح؟ موديل واحد اخر تاع الدامه هذا. انا نجبدو موديل تاع الدامه هذا شحال؟ 35 ثاني. راهم كاين قدا les modèles يا انا نقصبو لكم باه نلحقوكم للروبه، نلحقوكم بليغة تاع الريش. ها كاينه بليغة تاع الريش bon prix. هذه شنو هذه؟ مفتوحة؟ 35 هذه. هذه تاع الصغار هاي ليك 35 35 3%. ها راه كاينه السلعة ربي يبارك، راه كاينه السلعة ربي يبارك. بارطاجونا ال live ما تبخلوناش متتبعينا الافاضل الكرام الاعزاء، نقولوها لكم قليله عليكم، نتوما راكم الكل في الكل. زيدوا بارطاجونا ال live. وشنو هذيك 200؟ هذه خليها خليها، ورينا الحقنا تاع الريش. ايه هذا موديل، هاوليك هذا الموديل ثاني 35، هاوليك 35 3% برك. ها 35 3%. وانا نزيدو نعاودو لكم live، غادي نسطالو السلعة الريكلو، نزيدو نعاودو لكم ال live، live ماركة كاع. هذا شنو؟ أسامة، أسامة، ورا أسامة يحيى. أنا قلت لكم ما تزربوش برك، راه كاينة السلعة. فتحنا هذه حبة. وريناها. هذه اللون تاعها هذه تاع 35، هاي اللي ورينا لكم الاخرى، هاي اللي فيها الكبيرة وفيها الصغيرة. 35 3%. هذه تلبس حتى 45 وقيله ثاني. 44 تلبس حتى 44 الله يبارك. هذه الحقنا تاع الريش، هذه surprise نادرة، هذه surprise. روح راه كاين شحال كاين موديل الله يبارك، كاين 12 موديل. 12 موديل الله يبارك. bon prix، bon prix. شنو 12 موديل والاولين تاع الكرتون؟ هذا نحكي تاع الكرتون برك اخويا. ها بزاف. الحقنا للريش النذير، الحقنا للريش، الحقنا للبليغه تاع الريش. بارطاجونا ال live يا l'équipe، بارطاجونا ال live الله يبارك فيكم. كاينه السلعة بقوة باش نبداو نعتوك. ليش بدلنا les modèles نذير؟ انا لحقناها ديرهم بال simple يا سبحان الله Louis Vuitton. هاي ليك شوفوا هذه السلعة. شحال كدير؟ اصبر اصبر. هذه شحال كنت تبيع فيها النذير؟ 120. شحال؟ ما قصتهاش 120. 120. شوفوا هذه السلعة الله يبارك. شوف ورينا زيد ورينا الروس تاعها، فتحنا حبه الروس تاعها. شوفوا كل الروس تاعها ما شاء الله. ها السلعة الله ربي يبارك، السلعة اللوزي، الكمية كاينه. اهدر يحضر بازار الاميرات، اهدر يحضر. ها هذه شحال كنت تبيع فيها النذير؟ 120. معليش خلي لهم prix على الاخر. troisième couleur، quatrième couleur. هاوليك شوفوا هذو ربي يبارك. ها شوف les couleurs تاعها، ها ال beige وال marron تاعها الله يبارك. الريش هبطنا هذه عبدو، هبط هذا موديل الاول. زيد زيد زيد، طلعوا ال live، طلعوا ال live يا حمزة الزين. حمزة حيدر راك شوف ال live صح ما قلت لنا والو حمزة، ما درت لناش courage. شوفوا هذا الموديل تاع ليموجي، ها الله يبارك. شوف زيد فتحنا هذاك couleur ال beige تاعها، هاي هاي الباج تاعها كاينه متوفرة. ال marron ثاني فيها. زيد شوفوا السلعة، شوف شوفوا السلعة الله يبارك. ها المهم هذه راه كتدير ب 120. خلينا نزيد نورو لهم les modèles الاخرين. ها شوفوا السلعة ربي يبارك. السلعة اللوزي عبدو خويا، هاك هاك عبدو، يا عبدو حط الشيبس خلاص راك كملتو غير وهبط. هذا الزوج ايمن برد الناس. زيدني هذه قيل عليك. زيدني هذاك موديل، زيدني زيدني الموديل. كابريز كابريز راه كي راقد على بالك شغل رقد وناض شوية داه. هاوليك troisième modèle هذا تاع ليموجي ثاني الله يبارك. ها هاوليك ربي يبارك السلعة ما شاء الله. هذه ال rose تاعها هاي ليك. ال rose تاعها ربي يبارك. اجبد لنا noir، بارطاجونا ال live يا ودي، راح نقول لكم prix هذا ما تامنوش. زيد هاوليك ال marron تاعها، quantité كاينه. قال لك qualité quantité، نذير كاين كلش، qualité quantité. اي prix هذا ما راهش حيلقاوه كاع. اي هات ال noir تاعها، مورينا، شوفوا ال noir تاعها، شوف اي ال noir هذه، والله غير تقول نحطها شباح. شوف الله يبارك. عبدو هاك هذه خويا، هاك عبدو، حط لهم في الارض خويا، هاك زيد ورينا هذه. زين هذه ماركة، هذه ماركة. اجبد لي direct noir تاعها. شوفوا هذه، شوف ها هذا quatrième modèle، الله يبارك. شوفوا الموديل كيف، والله ماني عارف، ما كنتش نحسب، قلت à peu près برك. هاي شوف هذه راه كانت دير ب 120، كانت دير ب 120. ابدا حط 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 خويا حط. هذه راه كانت دير ب 120,000، مازالت غير كاينه منها، مازالت العام مازالت كاينه ب 120. اللي شحال نديروا لها نذير؟ 80. خلينا نكملوا الموديل بعد. 80، 75. 75 ولا غير بزاف. بزاف. شحال؟ اصبر اصبر نكملوهم. 75 وبزاف. خلينا نبداو لهم بال noir. بدنا بال noir. شوفوا السلعة ربي يبارك. السلعة الله يبارك. عبدو شنو يقول لهم؟ الله يبارك. الله يبارك، ما نقول والو. السلعة ربي يبارك. السلعة ربي يبارك. عبدو هاك هبطنا هذه خويا. حطها حطها لنا. امرؤة دعمينا دعمينا امرؤة. كاين شحال؟ كاين 7 les modèles. كاين 7 les modèles الله يبارك. فيهم les couleurs نفس هذيك. شوفوا الله يبارك. les couleurs واش فيها؟ فيها ال rose، فيها الباش، فيها ال marron، فيها ال noir. ال prix تاعها بربي ان شاء الله راح يكون شكون؟ ديروا لها prix. هيا روح ديروا لها prix، كومونتونا ديروا لها prix. كانت تتباع 120، دبروا لي صانك. عبدو وسلم عليك الحاجة ومعانا. زعما شحال نديروا؟ زعما شحال تتقول؟ 60. 65 روح. والله اليوم راه 65. هذه البليغة تاع الريش راها ب 65,000 برك. هاي لي كاين 7 les modèles، راه كتدير عندنا 120، راه ولات ب 65,000 برك. سلعه ما تلقاوهاش. la finition ثاني ربي يبارك. نذير راح نزيد نوري لهم الروبه برك. زيد فتحنا كراطن تاع الروبه هذوك. هاي كاينه، هاي لك. زيد فتحنا الروبه باك نوري لهم الروبه. لا لا الحاج صاير حيناها ب 65. صاي طاحت كلمة باع والخرفان قال لي 75. يا صاي الحاج مشتريه تاعنا الحاج. عندنا مشتريه اخي قلنا بالدراهم ما نبدلوهمش. مشتريه متتبعين ثاني ربي يحفظهم ربي يبارك فيهم اللي راهم ساهرين معنا درك. افتح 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 سلعه l'importation. السلعة l'importation. شوفوا شنو هذه؟ سنيكرز. شوفوا هذه ربي يبارك فيها tissu ما شاء الله يا ودي، فيها واحد الكتان الله يبارك. سلعه l'importation هذه الاولى. زيد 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 النذير زيد. السلعة تجي cachetée بالكرتون. سلعه l'importation، سلعه لوزي تاع دار تاع. روح زيد نورينا كش ما couleur واحد اخر à part هذا. هذه كيت كات. زيد هذا couleur deuxième، mais فيها كتان ربي يبارك. زيد زيد افتح افتح نادر افتح. ربي يبارك فيك الحاج. يا الحاج راك تلغالي تلغالي. هذه ال troisième، هذه تاع الامنامز هذيك، واش يقولوا لها؟ امنامز. ايه السلعة، شوفوا السلعة ربي يبارك ب les couleurs كاع، راه كل motif ب couleur نوري لكم فيها، كل رسمه ب couleur. سلعه l'importation يعني ما عندي ما راح نوصف لكم فيها. سلعه ربي يبارك، ربي يبارك فيك عمرو. احنا عندنا المشتري والكين كاع عمرو، المعاملة هي الصح، تلقاي الصدق المصداقية، تلقاي كلش بازار. الاميرات العالمية هذه وشنو؟ ال sweat هذه هاي ليك. شوفوا هذه ربي يبارك في ال mauve، couleur ثاني ربي يبارك، قطيفة ما شاء الله. انا قلت لهم سلعه l'importation ما عندي ما نوصف لكم فيها. زيد فتحنا هذه السلعة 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 ربي يبارك فيك ان شاء الله. اصبري زهرة الامل، اصبري اصبري. صبري، دوك نوري لكم السلعة ونقول لكم ال prix شحال كاين 12 موديل، الله يبارك. ورينا هذاك اللي راه في ال sachet، ورينا، افتحنا هذاك اللي راه في ال sachet. افتح، هاي ليك، هاي الخضراء، وري لي هذيك الخضراء نذير، هذيك مصباح ونحظى فيها هذا. البس البس نذير، البس. ما تجيش برا، تجي نذير، يهديك ربي. روح عبدو البس. الشيكولا يا اخوي هذه. هذه ما تجيش. موديل السابع. المفيد الروبه هذه شحال نذير؟ 100000. 100000 برك. ها سلعة l'importation ولات ب 100000. كاين 12 موديل وكل موديل فيه ربعه les couleurs. زيد وري لي هذيك، زيد، ها هي ليك الفوق، زيد. هذه. ايه، الثاني هذيك وشنو؟ ميكا. ميكا ما تلقيتش بها باش ما لحقناهاش. هذيك وشنو؟ ميك شيكولا. روح روح. السلعة هذه، الروبه هذه راها ب 100000 برك. هاي ليك السلعة جاية cachetée بالكرتونه. 100000 برك. هاي ليك السلعه، ما شاء الله، فيها واحد الكتان يا ودي، الله يبارك، يعني وب 100000، ب 100000، يعني راك تدي زوج ثلاثة كون يقدرك ربي ان شاء الله. زيد كاينه، زيد كاينه هذيك، ورينا هذيك برك. لا تقدر تجبد لنا حبه هذه تاع 65، تاع 65. رانا عاودنا وفرناها في ال petite taille، grande taille ب 80000، فيها les couleurs، motifات واحد اخرين. اللي جاو شافوا لي راهم عندنا motifات واحد اخرين، راه motifات واحد اخرين. الجبة راني قلت لكم ب 100000. الجبة هذه اللي وريتها لكم دوكا راها ب 100000، وكاينه تاع 65 petite taille، الكبيرة ب 80000 grande taille تاعها، فيها les couleurs واحد اخرين. ورينا الجبه، فتحنا جبه نذير. هذه شحال؟ 25. 25. هذه ما وريناها لهم كاع، كنا نوريهم تاع 35. شحال هذه؟ 25000 برك. لا نذير، تقدر تجبد لنا، هاي لك sachet، هاي لك sachet كحل هذيك، جبد لنا منها حبه. جبه راه كاينه ب 165، 80. اهدر يحضر، اهدر يحضر، تشري بالصرف، تشري بالصرف. يا النذير الحق ليا، خلاص ضاقت روحي يا اخي. وري لي الروبه، خلاص نصبح نستنى في الروبه النذير. ها ام عبدو 60 شنو؟ ايه كاينه cape، ورينا cape هذه يا ودي، نسيتها كاع، والله نسيتها هذه cape. كاين بزاف اللي سقساونا عليها، على بالك هذا. يا ان شاء الله يكون الصرف يا زهرة الامل. شوف ال cape هذه، شوف شوف شوف، ارفدها ارفدها نادي، ارفد ارفدها. شوفوا ال cape هذه، ربي يبارك. ها شحال؟ 120. 120، قال لكم 120 ملي. هاي ال cape ب 120، 120 ملي. زيد. ورينا هذيك النذير، خلاص صح يرقدوا النذير. ورينا هذيك ونخلوهم يرقدوا ونصطالوا السلعة ونعاودوا لهم live نزقزق ان شاء الله. هذه تاع 65 نذير، 65. ايه غدوه، غدوه بعد صلاة الجمعة باذن الله، بعد صلاة باذن الله نفتح. غدوه رانا فاتحين ان شاء الله. شوفوا هذا 65000، الله يبارك، شوف الله يبارك، 65000. زهرة الأمل إن شاء الله ربي يرزقك ويرزقنا كاع ويرزق أمة محمد إن شاء الله بإذن الله. زيد هذا الموديل 65000 برك. المفيد راه كاينة السلعة، يعني عاودنا جبنا الروبات تاع 65، motifات واحد أخرين تاع 80، motifات واحد أخرين. كاين هذه اللي وريناها لكم تاع 100000. نزيدو نوري لهم هذه ونخليهم يروحوا يرقدوا. نبقاكم على خير وتصبحوا بخير. غدوة إن شاء الله نفتحوا مور صلاة الجمعة إن شاء الله. غدوة مور صلاة الجمعة إن شاء الله تلاقاو. هيا تصبحوا على خير وفي أمان الله.